الوليد هنايا. تقريبا عام. عام، عام من اللي الدواء ما بانش. ما بانش. السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. كما شفتوا في الفيديو الاولاني، تواصلت مع واحد السيده، صيفطت لي شي فلوس وقالت لي هشام تعطيهم شي واحد. طبعا مشينا خلطنا كريدي ديال الناس كما شفتوا. اليوم تواصلت مع واحد السيدة اخرى عاود، عطات لي الفلوس، قالت لي خاي هشام الله يجازيك بخير، مشي خلص شي كريدي ديال الناس. قلت لها مرحبا. وصراحة الله هادشي هذا كيفرح ملي كنشوفوا الناس كنتعاونوا مع بعضنا في الخير. واليوم ان شاء الله قررت نجبد ديك الفلوس ونمشيو شي حومه اخرى شعبية عاود ونخلصوا الكريدي ديال الناس. وين ديالنا الفلوس حنا خرجناهم، ها هما كما كتشوفوا، هادو هما الفلوس. ودابا ان شاء الله ندخلوا شي حومه شعبية ونخلصوا شي كريدي ديال الناس، شي ناس دراوش مساكن اللي كتشوف الظروف ديالهم ما كتسمح لهمش انهم يخلصوا هاد الكريدي. هاد النيارين كيف ما كتشوفوا. ودابا غندخلوا لواحد المحل هنايا نشوفوا شي كريدي شي واحد نخلصوا. شوفنا خاي الله. ها هو جارة، ها هو هذه المقدار هذا الجارة اللي خدت. واخا جمع الحساب ديالنا نشوفوا واخا الله. ماشي مشكل. قلنا هذه ديما الله يسلمك، 1 59 9 دراهم، 6 دراهم، 1550، 13 ديال الدرهم، 1700. 37. اه و7 دراهم كتبوها هنا 37، هنا 700. صافي ضرب لها داك الكريدي ديالها، الله يجازيك بخير. كريدي هاد السيدة تخلص، الله يجازي هاد السيدة بخير اللي صرفنا فلوس، خلصنا كريدي السيده. وحتى تينا الله يوفقك احبيبي، الله يسهل الامور. كيف اختي؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ خاي الله، شوف بغيت نخلص شي كريدي شي واحد. نعرف دابا كيكونوا الناس هنا الدراويش، الله يحسن العون، الاحياء شعبيه، يكون اليوم واحد الدواء مثلا خلصوا هو، واخا هو كيبغي يجي يشري الدواء ما قابل غالي. شوف لي شي واحد ولا شي وحده خلصوا ولا شي كريدي ديالو، الله يجازيك بخير. دابا عندي بزاف الناس هنايا في العالم، يعني الحالة الناس هنا. يعني الحالة صعيبة بالضبط. شوف لي شي واحد وصافي، شي واحد. شي واحد شحال حيدو بابا. ما غبار. الحالة ديالو. يعني الحالة واخا شوف لي اختي ديالي، الله يجازيك بخير. عندي واحد السيد هنايا. تقريبا عام. عام، عام من اللي الدواء ما بانش. ما بانش. لا حول ولا قوة الا بالله. وشحال عنده تما؟ 500 درهم. 500 درهم. صافي زوله لا خلصوها. الله يجازيك بخير وشكرا بزاف. غالي لك، الله يثبت الاجر مولاها. امين امين، الله يرحم والديك اختي. نزولوها من هنا. زوله له اختي تما. كبغيت نصورها. زوله له، الله يجازيك بخير. ها هو الاخوان كريدي زال كما شفتوا، والله يجازي اي واحد اللي كيعمل هذا العمل هذا، والله يقدرنا على فعل الخير.